القصة دي حقيقية وحصلت بالفعل. في شهر يونيو سنة 2006 شوية مجرمين بمسدسات لعبة استولوا على بنك ريو دي جانيرو وعرفوا يسرقوا 25 مليون دولار أمريكي. واكتر حاجة غريبة في القصة هي العقل المدبر للسرقة دي هو نفس الشخص اللي ألف الفيلم، وبسبب انهم كانوا عارفين كل التفاصيل اللي ذكروها في الفيلم خلتهم محل شك لفترة كبيرة لحد في الاخر ما البوليس قبض عليهم، وكان لازم يعملوا خطة ذكية عشان يقدروا يوقعوهم. القصة بدأت في ليلة ممطرة، عربية ماشية بسرعة وطرطشت مية في وش الراجل اللي كان واقف، وده خلى سيجارته تتبل. اتعصب ورمى السيجارة بتاعته في مية المطر في الشارع، لقي ان السيجارة بتعوم وماشية في طريق معين، فضل ماشي وراها لحد لما لقاها دخلت جوه بلاعة المجاري. مجرد ما بص قدامه لقى بنك ريو دي جانيرو في وشه، فضل يتبع النظام المجاري طول الطريق لحد ما وصل للضواحي، وهناك لقى ان تحت الجسر في ماسورة مجاري كبيرة بتربط كل مصارف المجاري في المدينة ببعضها. وجت في دماغه فكرة تبدو انها مجنونة ولكنها عبقرية. بعدين راح يدور على صاحبه المهندس مارك والحرامي ماريو، وتاني يوم كلهم راحوا البنك بسرعة وقعدوا يعملوا اول خطوة وهي حساب طول البلاعة اللي في وش البنك، وبعدين دخلوا البلاعة من جوه وقعدوا يحسبوا عرضها اللي كان 18 متر، وبعدين كانوا عايزين يحسبوا طولها فعملوا فكرة عبقرية في القياس وهي استخدام كاوتش العجلة، وطلع الحساب 7 متر. حتى ان التلاتة استخدموا نظرية فيثاغورس عشان يحسبوها بالظبط، وبعدين اتوزعوا على طول عشان يبدأوا الخطة. حبة منهم تحت البنك عشان يحفروا، وواحد تاني في البنك علشان يصور الأمن وياخد أكتر معلومات كافية. الحارس لاحظ إنه بيصور في حاجات في البنك، طلب منه إنه يجي معاه علشان يفتشه، وفعلا بدأ الحارس في إنه يدور في كل صورة في الكاميرا ولكن ما لقاش ولا صورة، وطلع إنه من غير ما الحارس ياخد باله كان هو طلع كارت الميموري، ولكن كان الغرض من اللعبة دي هو إنه يشوف الدور التحتي للبنك بوضوح. وبعد ما رسموا مخطط كامل للبنك بدأوا يبحثوا إزاي يفتحوا الخزنة، ودي كانت آخر خطوة في الخطة كلها، وطلع إن دي على الأقل بالنار قادرة تفتح خزنة واحدة، وعلشان يفتحوا 400 خزنة محتاجين 7 ساعات، وده وقت طبعا كتير جدا. ماريو راح لفروع تانية وأجر خزنة، بدأ يدرس الخزنة كويس وإزاي بتتقفل، وفي نفس الوقت النفق قرب ينتهي، ولكن هم لحد دلوقتي ملقوش طريقة علشان يقفلوا الإنذار بتاع البنك، وبدأت هنا الأمور تتعقد. ولكن ماريو خطر في باله فكرة جامدة، وهي إنهم يستولوا على البنك وإن البوليس كله هيتجمع برا البنك هنا في دقيقتين، وساعتها تبدأ الخطة التانية وهي النفق. وفي نفس الوقت اللي البوليس هيخش فيه البنك احنا هنخرج منه، لأن لحد دلوقتي البوليس ما اتطورش نهائي، ولسه نظام منع سرقة البنك هو ما اتغيرش. وبعد تفكير عميق بدأ الست رجالة يظبطوا الخطة بتاعتهم اللي مكونة من 3 خطوات. أول خطوة هي 2 منهم هيدخلوا البنك عادي ويبدأوا يرفعوا السلاح ويهددوا كل الموظفين، وفي نفس الوقت يمنعوا أي حد من الدخول أو الخروج من البنك. واول ما الامن يتصل بالشرطه هيخليه يخرج يقول لهم ان جوه في 20 رهينه وانهم مسيطرين بالكامل على البنك. والخطوه التانية هي دخول الشخص المسؤول عن النفق ويستناهم. الخطوه التالتة وهي كسر كل الكاميرات علشان محدش يتعرف عليهم، وبعدين يبدا حفر النفق من بره وفي الحيطه المحدده اللي متفقين عليها. بعد الحفر الاتنين اتقابلوا واحتفلوا بنجاح الخطه لحد دلوقتي، ولكن جه وقت اهم خطوه في الخطه انهم يفتحوا الخزنه، وطلع انهم بالفعل عملوا جهاز يقدر يفتح اي قفل في خلال 7 ثواني بالظبط. وهم بيفتحوا الخزنات خزنه خزنه ويشوفوا كميه الفلوس دي، كان في نفس الوقت البوليس وصل بره وحاصر البنك، وكمان الضابط المسؤول كلم ماريو في الموبايل، وده في نفس الوقت اللي هم توقعوه بالظبط، وهم توقعوه علشان شوبر اشترى كتاب بيتكلم عن نظام الشرطه في التفاوض مع المجرمين، وخلى ماريو يقراه ويتدرب كتير على اللي هيعمله علشان يكون واقعي اكتر. حتى ان ماريو راح مع التمثيل وكان الضابط وماريو بيتكلموا زي ما الكتاب قال بالظبط، وده خلى الضابط متوقع انه حرامي غبي وخلاه ما يتفكرش ان دي لعبه وان هدفهم الحقيقي انهم يكسبوا وقت. مره واحده الست العجوزه دي موبايلها رن وهي قالت لهم ان ده منبه علشان النهارده عيد ميلادها. راح ماريو عشان يحاول يهديها، وحتى انه لقى كاب كيك صغير واحتفل معاها وحضنها، وفي الاخر قرر انه يخليها تمشي وعلشان برضه تعرفهم ان الرهان كويسين ومفيش اي مشكله معاهم جوه. وباللي عمله ماريو ده دخل الشك في الظابط اكتر، وده اللي خلاهم يتكلموا الوقت اطول. وفي وقتها في الدور اللي تحت الجهاز اللي صنعوه سخن جدا ووقف، وده معناه ان ماريو لازم يكسب شويه وقت كمان لحد ما يتصلح. فماريو قال للظابط انه هيبطل يتكلم معاه وانه لازم يتكلم مع المحامي بتاعه، واداله رقم رهينه معاه. وبعد شويه تليفون الرهينه رن وماريو بدأ يتكلم مع الظابط على انه محامي بتاع المجرمين. ماريو مبسوط انه بيلعب دورين، ولكن الظابط قلق جدا وفضل قاعد مش عارف يفكر. وبعد شويه الجهاز اشتغل تاني وبدأوا تاني يفتحوا الخزن، ولكن كلهم في وقت واحد. ساعتهم رنت على الوقت اللي كانوا ظابطينها عليه، وده معناه انه جه الوقت انهم يمشوا. شوبر ما ترددش في انه يقرر اخر قرار صارم، وهو انهم كلهم يمشوا حالا. ماريو خرج موبايله عشان يكلم الظابط ويطلب منه يجيب له 5 بيتزا كبار، اللي في نفس الوقت كانوا بينقلوا الذهب والفلوس كيس ورا كيس من الحيطه. كنوز من الذهب والفضه بتتنقل في فتحه المجاري، وفي اخر الطريق في لانشين بيتملوا بالفلوس والذهب. شوبر اخد قطعه قماش حمراء وحطها على الترابيزه وحط عليها كل الاسلحه اللي كانت معاهم، والاسلحه كانت لعبه علشان حتى لو تم القبض عليهم ما يتحكمش عليهم حكم صعب لانها اسلحه مش حقيقيه. وعلشان يديهم وقت اكتر للهرب
ماريو نظف الارض من التراب بتاع النفق، وحتى انه رجع المكتب مكانه ورجعوا كل حاجه مكانها تاني. وساعتها كانت وصلت البيتزا للبنك، والظابط كلم ماريو ولكن محدش رد ساعتها. بس الظابط شاف فتحه المجال اللي تحت رجلهم، وفي لحظه فهم كل الخطه. وده في نفس الوقت اللي ركب فيه الحراميه المركب، وفي طريقهم للهرب كان البوليس دخل البنك وكشف الخطه كلها، ولكن لقوا ان في قنبله مربوطه قدام النفق منعته من الدخول. وبعدها بلحظات شخص تاني قال له ان الاسلحه كلها مش حقيقيه، فاكيد برضه القنبله دي مش حقيقيه. في نفس الوقت الشرطه كلها انتشرت في كل نهايه مصرف المجاري، ولكن الشوبر حسب كل خطوه واستخدم طريق تاني بيوصل لمدينه مختلفه. وطلعوا من فتحه مجاري كانت واقفه فوقها العربيه، وطلعوا كلهم في العربيه واحد ورا التاني. وفجاه ظهر صوت عربيه بوليس بتقرب منهم، كلهم ظهر عليهم ان قلبهم وقف في لحظه، ولكن الصوت بعد ما قرب جدا بعد تاني، وده معناه انها كانت مجرد دورية للبوليس. وفي الجانب التاني الضابط فضل ماشي ورا نهاية النفق لحد اما لقى ان مفيش اي حاجة يتعرف منها هم راحوا فين. ودلوقتي هم هربوا بالفلوس اللي مستحيل يعرفوا يخلصوها في امر واحد. بعدها وزعوا الفلوس بالتساوي، وكل واحد قرر انه مش هيتقابل مع التاني ابدا. بس لو انت فاكر ان القصة كده انتهت، فازاي الناس سموها سرقة القرن؟ بعد وقت طويل واحد من الحرامية ساب مراته وعياله علشان الفلوس، ولكن مراته اتعصبت جدا لدرجة انها راحت وبلغت عنه الشرطة، والشرطة عرفت تقبض عليهم واحد ورا التاني. ولكن علشان هم استخدموا مسدسات لعبة وما اذوش اي حد من الرهاين، ما خدوش غير حكم مخفف جدا. وتشوبر العقل المدبر للعملية دي اتحكم عليه بسنة و7 شهور بس. ولما خرجوا من السجن كملوا حياة الرفاهية بتاعتهم عادي، ومحدش خالص لحد دلوقتي عرف ودى فلوسهم فين. والحقيقة اصلا ان القبض عليهم والسجن ده كان جزء من الخطة، لان دي الطريقة الوحيدة اللي ممكن يكملوا بيها حياتهم عادي. وعلى الرغم ان الفيلم يعتبر درامي، ولكن نسبة ان تحصل حاجة زي كده عالية جدا، لدرجة ان فعلا الشخص اللي عمل الخطة دي هو اللي كتب الفيلم. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناة وشير بقى. مع السلامة.